اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم انا جيت هنايا المرجان، بغيت نتقدى شي حاجة خاصني في الدار. راكم عارفين بحكم كنت في مراكش وهذا، يعني ما بقات حتى شي حاجة في الثلاجة غير شي حاجة قليله. فجيت هنايا ناخذ داكشي اللي خاصني بالنسبة حتى الايه، داكشي اللي كتحتاج في ال goûter، في الفطور، تدي معاها المدرسة وهذا. كما شفتوا واخا راني مريضه، خرجت غير بزز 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 باش نتلف شوية ديال الوقت. راكم عارفين ماما كانت عيانه مسكينه شوية ومازال راه عيانه، ولكن ايماننا في الله قوي. المهم هنايا غادي ندير لكم واحد la vidéo اللي هو خفيف ظريف، وكنتمنى تقبلوا عليا لحقاش الخاطر، وحتى صوتي في المونتاج غتسمعوه ماشي هو هذاك. المهم خليكم مع باقي la vidéo. الكبيدات جيت للدار عيانه الصراحة. la vidéo هذا كنسجل فيه ما عندي خاطر، ما عندي كانه ما والو. شوفوا راه وجهي بين لكم. المهم جبت معايا ال couvre-lit ديال الناموسيه لحقاش دابا البرد صراحة. غادي نفرشو كما شفتوا صافي، وغنوريكم اشنو تقديت. صراحة الفيديو ما كملتوش لكم في المرجان لحقاش كي قلت لكم ما عنديش خاطر انني نبقى نسجل ونفيلمي هذا. فتقدينا داكشي اللي خصنا نتقداو، بعدا جبت داكشي ديال ايه عندي. المهم انا داكشي ديال ايه باش كتفطر، باش كدير ال goûter، ملي كدير معاها المدرسة، فهمتي؟ يعني ما بين الوجبة والوجبه ملي كتكون في الدار بحال الا جاها الجوع ولا شي حاجة. المهم غنوض الكوزينة غنوريكم. وتقديت معايا شوية la dinde وداك التخربيق، راكم عارفين تقريبا بحال الوجبات السريعة اللي كيتخشاو في الفران. المهم ها نتوما معايا شنوريكم في la vidéo. المهم déjà العشاء راه كنطيبو، بغيت نديرو في هذا الخبز ديال العيش، هذا العيش اللبناني كما تيقولوا. المهم ندور لكم كاميرا كبيدات. اول حاجة خديت الايه الحليب، راكم عارفين ايه يعني الحليب. كنقول لكم déjà علاش كناخذ هذا الحليب، باش كيجي ساهل غير كدفيه وكتفطر به صافي. هنايا خدينا خديت هاد الفرماج هذا، خديت هذه الموتزاريلا ضروري. المهم كتعجبني هاد la qualité هادي، déjà واخداها زوينة في اللوغو ديالها، فيها لوغو الفرماج الاحمر فعلا وزوينه كتخلي الخيوط. خديت هاد الريكوتا هادي اللي على هاد الشكل هادي كدهني بها الخبز، راكم عارفين. المهم خديت الجبن الايه ضروري ما كتفطر هي بالجبن، قريب يتسالى ليها. خديت هاد هنايا la dinde fumée، خديت تقريبا واحد 30 درهم هنايا، كنبغي نديرها في كوزاميه ولا في شي حاجة. خديت هذا الفرماج هذا ال grana padano اللي ديما بارميزو اللي كنقول لكم. المهم خديت منه جوج، ما لقيتش داك الخضر اللي موالفه كناخذ. خديت هاد الخميس الدحميس هاد اتاي هذا قال لك زوين. المهم خديت ايا اندومي ديال الدجاج، خدينا الزيت، خديت هذا الحليب هذا يعني zéro يعني light يعني ديال الريجيم. خديت هذا البستان هذا كيعجبني ديال المانغو زوين خاسر ال mangue. خديت معايا اتشي، خديت ليها ال corn flakes تسالى ليها، خديت ليها جوج. المهم كما كتشوفوا خديت ليها لانشون هذا، المهم هذا زوين كناخذو صراحة كيعجبني. وخديت هاد اللعيبات هادو الصراحة ديال ايطاليا فنين تيكونوا عامرين، كل وحدين باش تيكونوا عامرين. المهم هادو الصراحة زوينين. وفيهم الفرماج لداخل واعرين. خديت هاد الفرماج الثاني هذا، المهم هذا كيجي بحال مذاق السمن، كنت خديته مسكينه الماما وما كانش عجبها، انا كيعجبني. هذا كيدار في 4 fromages في البيتزيريات، ملي كتاخدي 4 fromages راه كيديروا لك حتى هاد النوعية ديال الفرماج. خديت هذا صوص ديال البيتزا، خديت ليها الهوت دوغ. الهوت دوغ كنقليه مع البيض والزعتر، كيجي واعر، جربوه كيجي واعر، كنقول لكم واعر يعني واعر. خديت هاد السميته ديال الطون بحال هكا مع شليضه. خديت هاد كيري كبيرة كما كتشوفوا. صافي خديت هنا هاد جولي تا هو كيعجبني هذا في les pâtes. المهم هذا في les pâtes كنديرو زوين بالزيت كيعجبني، يعني هبره كما كتشوفوا، المهم كيعجبني. خديت لها هادو راكم عارفين كتبغي تلاها بهم كل مرة ملي تكون في الدار كتشربهم. المهم خديت لها منهم 4. خديت هاد فيب واعرة الصراحة، اللوغو ديالها ما نقولش لكم معروفة فيب، يعني تشربوها تفطروا بها مع حليب مع الصباح زوينة. خديت لها هاد العصير هذا ديال الشوكولا كيعجبها، واول مرة غناخذ لها الصراحة هاد البيمبو هذا، لا déjà واخده ولكن ما واخداش لها هذا اللي بالشوفان، يعني complet كما كتشوفوا، يعني صحي 100%. المهم خديتو لها باش دهنو مع الصباح ولا دهنو مع العشية ملي تجي تبغيه، كديرو في هذا في البريصه كتفطر به. خديت هاد ديال الهوت دوغ هذا البرجر، كنت غنقول لكم الهوت دوغ معليش ما ديوش عليا. خديت جوج. خديت هاد الفرماج الاحمر اللي كيتدهن على هاد الشكل هذا تا هو يعني زوين كيعجبني. خديت هاد اولا من طبيعة الحال هادي ديال اسبانيا الصراحة، اللوغو ديالها في البيتزا كيجي واعر. المهم نقص البوطه. وخديت لها هادو ال goûter، هاد الباكيه ديال طونيك وميروندينا هنايا، ميريندينا ميريندينا ميريندينا. شوفوا واحد الصويك، شوفوا دابا هذا لاش خديتو لها رجاوي، قالت لك باش ديتي القرعة ديال الماء، ماشي هي مسكينه كاع ما كانت، انا اللي خديتو ليها. حلي نشوف الشكل ديالو كي داير. صافي المهم هنايا في التقديه هادشي اللي خديت. خديت كيف قلت لكم هاد العيش هذا زوين، هو اللي غندير فيه هاد المقيله هادي اللي بدك المهم على هاد الشكل هكا فيه السمطه ديالو من الداخل، عاد تهزو تلعب به وداك الشيء. قلت لكم هذا العيش اللبناني كما كتشوفوا زوين، كيجي بحال كدير فيه اي حاجة كديريها فيه، كدهنيه غير مثلا بالجبن، ديري الخس، ديري مطيشه، كيجي حتى هو واعر. وهنايا خديت واحد شوية ديال الستيك كما كتشوفوا بهاد البهارات هادو. المهم déjà هادشي يعني موجود للطياب، ما غتعطريه ما حتى شي حاجة. خديت هاد الفخيضات، خديت هاد اللعيبات اللي déjà وشاركت معكم ديال la dinde باش la chapelure وال fromage كيديروا في الفران واعرين. خديت الصوصيص هنايا ديال العود. خديت هنايا هذه يعني خديتها ما فيها لا عطريه لا والو، الكفتة بغيت مثلا الا بغيت ندير لها البرجر عاد نعطرها لها انا. صافي خديت هنايا البروشيط مخلط بجوج منسمات. وهنايا خديت هاد les pâtes كيعجبوني واخا راه مازال عندي. وشوفوا هنايا اشنو تيعجبني هنا، خديت اختي الكبده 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 اختي. صافي هادشي اللي خديت البنات. المهم هنا نوريكم المقيله، يعني غادا غير نخلي داكشي تيهبط مزيان كما كتشوفوا. صافي ونديرو في هذاك العيش اللبناني. المهم تشوفوا باش مغطياها انايا حيت ما عنديش غلاقه الصراحة. صافي هادشي غادا نرجعو كل حاجة غادا نستفها في بلاصتها. داكشي ديال ايه بوحده كنديرو لها في بلاكارات لتحت قريب ليها، الحليب كنخليه قريب ليها يعني، والطوست ودوك اللعيبات الجبن وكلشي، يعني كلشي باين ليها. صافي هذا ما كان الغزالات ديالي. المهم هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. راه كيبان من الصوت ديالي انني عيانه وما عنديش حتى الخاطر باش نهضر في الفيديو، ولكن ما عندي ما ندير. المهم هذا ما كان، هذه هي التقديه. الله يخلف على الحباب. هذا ما كان هادشي اللي غادا نقول. المهم هادشي غنديرو في ال congélateur، فوق ما بغيت نطيب بحال هكا نجبد داكشي ونطيبو. المهم هادشي اغلبية كندخلو غير الفران انايا، كيجي صحي في نفس الوقت كيجي بنين. المهم راه déjà كلشي مشاركة معكم، لا ستيك لا اي حاجة. هاد اللعيبات بغيتو تبخروهم في الماء والزعتر وديروا ليهم هذا السمن اولا الموطارد اولا الزبدة وتدخلوهم في الفران كيجيو زوينين، اولا ديروا لهم la chapelure وتقليوهم في الزيت هما كيجيو واعرين، ولا تخشيوهم في الفران داكشي كيبقى اختياري. المهم انا عندي واحد الروينه هنايا ما ديوش عليها حقاش غير تغديت وخرجت. وهاد الشبيكه هادي ديال الخضرة الغدا ان شاء الله نمشي نتقدى شوية الخضرة. المهم عندي شي حاجة في الثلاجة. ولكن راه بحكم راني ما كنتش، راكم عارفين. المهم عندي غير مطيشه اختي، مطيشه مطيشه والدنجال والفلفله. هذا يسال غير شي زعلوك غدا نديرو نخليه في الثلاجة راه ما كيخسرش. المهم تنغدا ونخرج ناخذ شوية بطاطا وناخذ في اختي l'avocat. هاد l'avocat هادي ما تتعجبنيش البنات، هادي اللي ماشي فويرتي ولا ما عرفتش يقولوا لها، تتكون ملسه، تتكون باسله الصراحه. عصرت هذاك النهار. المهم باقي خصني نجيب شوية الزبدة الصفراء نجيب. المهم شوفوا الحليب باش كنديبانيو dépannage. المهم هذا ما كان الغزالات ديالي، غنستف داكشي وغنوريكم. وهذا ما كان، هذا هو la vidéo ديالنا. سلمي على البنات. Bye. كتبغي les fans، الكبيدات، طاطاواتك، خلاواتك. المهم صافي الكبيدات، كيما شفتوا استفت هادشي، كل حاجة حطيتها في بلاصتها. لحقاش كيف قلت لكم راني ما كنتش، يعني كانت ثلاجتي خاوية الصراحه. وكيف قلت لكم تفكرت هذا غدا ان شاء الله، لحقاش دابا هاد الدنجال وهاد الفلفله ومطيشه غيبقاو غير يخسروا. اللهم نصوب بهم واحد الزعيليك ويبقى راه كيبقى في الثلاجة. المهم هذا التمر البنات نسيت ما وريتوش لكم. كناخذوا الايه بحال هكا مع الصباح، بعض المرات كتفيق ما قاداش تاكل ما والو، كتاخذ واحد جوج تميرات ولا ثلاثة مع واحد الكويس تاع الحليب بارد. صافي هنا كما شفتوا استفت هذاك الشيء ديالها هنايا، داك الشيء ديال la dinde هنايا درتو في ال congélateur. كما شفتوا هنا شوفوا عمرات ليا بالثلج، لحقاش كانت خدامه في الثلاثة ونسيتها خدامه في الثلاثه، ودابا البرد راكم عارفين غير الواحد يكفي. صافي هنايا استفدت دوك اللعيبات كما شفتوا معايا. هنا ضروري السيروات، ضروري هذا ديال بومزوي، هذا ال sirop شوفوا هذا زوين بالنسبة للناس اللي كتعاني بومزوي زوين. وهذا ديال ايه، ديما ايه كتاخذ دوايات وما كتكملهمش. وهذا المعشوق ديالي اختي sirop sport، كيعجبني مع الحليب بارد بحال هكا بعض المرات، يعني كتشهي. المهم صافي هذا ما كان. هنا غنجمع ديك الروينه. العشاء ديالي راه كيطيب. هنا كما شفتوا هاد الخبز هذا اللبناني، العيش اللبناني، غندير فيه داك الكفيته ودوك ال brochettes اللي منسمين ب le goût ديال الشاورما. ايوا صافي هذا ما كان، ونمونطي هاد الشبيكه هادي. المهم صافي البنات كما شفتوا les sandwichs ديالي بالشاورما على هذا الشكل، والفلفله زدت عليهم انا الفلفله. المهم هنايا داك العصير مع سخون زدت عليه ال glaçon. صافي هذا هو عشانا اليوم، خلاوهم عليها بالصحة والراحة. غداكم او عشاكم على حساب فوقاش غتشوفوا الفيديو، وشكرا لكم. المهم بالصحة والراحة.